صباح الخير عليكم ومرحبا بكم sur la chaîne YouTube La Belle Assiette DZ. راني معاكم اليوم باش نديرو une nouvelle recette. عندي la recette تاع le poulet au curry, c'est simple, يعني express, express de chez express. Non, c'est vraiment très très rapide, ماشي كاع بزاف الوقت. كيما انا اليوم راهو رايحة ليا الحال، قلت نديرو vite fait rapidement يوجد لي العشاء. راح تشوفوا ما فيهش حاجة كبيرة بزاف، ساهل و en même temps il est présentable. هاو ال poulet ديالي، هنا عندي le blanc de poulet راني قطعته هكذا كيما راكم تشوفوا، يعني وانتم تقدروا تقطعوه un peu plus petit ولا انا حبيت نقطعوه هكذا يعني شوية كبير. عندي حبه بصل صغيرة هي تنقطعتها هكذا رقيقه، وعندي هنايا زوج سنينات توم كيف كيف، عندي شوية champignons. وهنا في الطنجره ديالي عندي شوية زيت، يعني درت l'équivalent تاع زوج مغارف تاع الزيت. راح نحط البصل ديالي والثوم وراح نقليهم voilà، ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. هاو البصل ديالي لهنا après ما سخنت الزيت ديالي راح نزيد ال poulet ديالي هو تان باش يتقلى voilà بالعقل حتى هو تان يتخلى لي bien في هذيك الزيت مع البصل voilà، ونزيد معاهم les champignons voilà. كيما قلت لكم c'est un plat très très rapide، ما يشدش بزاف اليد، واجد vite fait voilà. راح نخليهم بالعقل هكذايا ومن بعد نزيدو les épices ونزيدو الملح. هاو le poulet ديالي لهنايا après ما قليتو، يعني عندي واحد pratiquement واحد ربع ساعة وانا نقلي فيه هكذايا، كتشوفوا فيه راه ولا doré. راح نزيد شوية تاع الملح، ندير شوية تاع فلفل الكحل شوية بزاف، وندير شوية تاع الكوري voilà، نزيدلو شوية تاع الكوري voilà، نزيد نخلطهم bien voilà، نخلطهم bien. وراح je déglace شوية تاع الماء يكون يعني سخون، نمرق به هكذا، ما نمرقش بزاف يعني ال poulet ما فيه والو، غليه يطيب voilà هكذا. نغطي عليه ونخليه يطيب في غردو. هاو le poulet ديالي هنا après ما طاب voilà، يعني خليتو à peine واحد 10 minutes حيت ما طاب ما فيه والو. راح نزيد له شوية تاع la crème liquide، نقولوا l'équivalent تاع نص كاس ولا واحد 120 millilitres voilà. وراح نخليه يعني يغلي شوية واحد 2 à 3 minutes ونطفيلو et pratiquement راهو واجد. انا لهنا راني وجدتو بال riz libanais، ال riz بال vermicelle كنا وجدناه من قبل كيف كيف voilà. Je vais dresser ونتلاقاو ان شاء الله من بعد. Voilà l'assiette ديالي pour aujourd'hui. هاوليك le curry ديال le poulet au curry ديالي راهو طايب لهنايا كيما راكم تشوفوا فيه. كي زدتو la crème راهو جا خاطر، يعني جا vraiment vraiment بنين. C'est un plat يعني si ça m'a pris واحد 20 minutes وكلش كان واجد. وهاوليك le riz à la vermicelle هو تانيت je l'ai accompagné هنايا avec du riz. Très très simple, très très facile et en plus très très bon. Voilà voilou, c'était le plat ديالنا تاع اليوم poulet au curry. ان شاء الله يعجبكم وان شاء الله تسيوه et à bientôt ان شاء الله pour une autre recette. يعطيكم الصحة.